سوا مشينا. أنا شايف وحدة تاليف. كان في قرار صعب بدي اخذه. ممنوع كنت أقول إنه أنا تعبانة أو إنه أنا وطرت على تاني من الطريق، جيت غاطت على سيارة تانية. ربيت في قلك ما بين الشياح وعين رماني تقريبا. كثير محظوظ حيلا حدا بيلاقي ال passion تبعه هو وصغير. هن وموجودين أنا بشتاق لهم، بشتاق لهم. بس ولا مرة ما بعرف، ولا مرة حسيت إنه هاي المسؤولية يعني ما بدي إياها. بلا ولا شيء ولا أي شيء. أنا مني إعاقة، بس أنا إنسان، ما تضخم الأمور. ضايعة بعدك ضايعة وصرنا شياب، ما بيعرف قيمة الضيعة إلا الغياب. سوا ضينا.